சிரத்தில் சென்னேத்தார் உங்களுக்கு தௌஃபீக் சையதில் கவுனைனி அஃதல குர்ரத்தில் ஐனைனி ஆரம்பத் பூவாய முத்து நபியோட ஹலரத்தில் சென்னேத்தார் ஞங்களுக்கு தௌஃபீக் بَسَطَلَيْنِ أَجْوَلَ خَيْرَ الْفَرِيقَيْنِ أَرَمَّ قُوَايَ مُتَّ نَبِيُّونَ حَضْرَةِ الْجَنَّةِ نَنْغَلْكَ تَوْفِيكَ يَيْكَ اللَّهُ قَوَايَ سِوَحَ مِنْ نَبِيُّونَ انصر غريبينا علي الله مولى الصالحين ارم بقوا يا مت نبيون حضرة الجنتان نملك توفيق ايد الله وسلم عليه يا ربنا أزكى صلاة الله أدب ما نحمد يا الله أرم بقوا يا مت نبيون حضرة الجنة نملك توفيق يا الله حب وشوق يا رحمة العالمين جناك صلى الله عليك سلام نور الله أرم بقوا يا مت نبيون حضرة الجنة نملك توفيق يد الله نجو السعادة مع الشقاء يا خير رسل الله عليك دائما صلى الله أرم بقوا يا مت نبيون حضرة الجنة نملك توفيق يد الله يا ربي سلمنا بحق سيدنا طه رسول الله أشرف الخلق رسول الله أرم بقوا يا مت نبيون حضرة الجنة نملك توفيق يد الله آمين يا ربنا رب العالمين زد لنا حبنا ربنا آتينا آمين يا ربنا رب العالمين زد لنا حبنا إليه يا ربنا آتينا آمين يا ربنا رب العالمين زد لنا حبنا إليه يا ربنا آتينا بقوا يا مت نبيون حضرة الجنه